تحياتي للجميع. معكم محمد المهدي، وموضوعنا اليوم هو الاستدامة. نتحدث عن الاستدامة بمفهومها الشامل والفلسفي وربطها بحياتنا، وسوف أشرح كيف لهذا المفهوم أنه يتوغل في حياتنا بعمق دون أن ندري، وهو موجود ومؤثر في كل تصرفاتنا اليومية. ظهر في العقود القليلة الماضية في آخر 20 أو 30 سنة مصطلح الاستدامة، وأصبح هذا المصطلح يرتفع إلى مرتبة الشهرة الغير مسبوقة في العالم، بل وأصبح واحد من السمات المميزة للقرن ال21. اليوم تشمل الاستدامة تحول لفهمنا لهذا العالم وتحول لمكانتنا فيه، وكذلك النماذج التي اعتدنا عليها منذ عقود وضرورة تغييرها. وده اللي تحدثنا عليه في الحلقة الماضية حول ضرورة التغيير، وكيف أن للاستدامة تأثير أساسي وواسع النطاق على كيفية إدارة وتصميم النظم المختلفة، لأنها ستؤثر على الجميع وعلى كافة جوانب حياتنا كبشر على هذا الكوكب. وهذا ما سنراه في هذه السلسلة من الحلقات. أولا، مفهوم الاستدامة والفرق بين الاستدامة والتنمية المستدامة. معنى كلمة استدامة هو مصطلح من أصل لاتيني وتسمى سوستينري، وتعني الحفاظ على أو الصمود أو المتابعة. عربية معجم اللغة العربية المعاصر يعني باختصار استمرار الشيء ودوامه. الكثير من الناس حول العالم لا يعرف عن الاستدامة الكثير، والقليل الذي يعرف يعتقد أنه يعرف يتبادر إلى ذهنه عند سماع كلمة الاستدامة إعادة تدوير نفايات أو ألواح شمسية أو سيارات كهربائية أو تقليل استخدام البلاستيك، ويعتقد أن هذه الأمور هي الاستدامة. والسبب في ذلك هو وسائل الإعلام وقلة المعرفة وأشياء كثيرة أخرى، وكل ذلك أدى إلى تسطيح مفهوم الاستدامة، بل أدى إلى تسطيح القضية بكاملها واختزالها في أشياء صغيرة، وجعل المجتمع يغوص في التفاصيل التي أصبحت مع مرور الوقت مفاهيم، لكن الحقيقة المفهوم أعمق بذلك بكثير. فلنوضح أولا الفرق بين الاستدامة والتنمية المستدامة. هذه الحلقة تحتاج تركيز كبير، لأن بها كم من المعلومات ربما تسمعه لأول مرة، وربما عليك مشاهدة الحلقة أكثر من مرة. تعريف الاستدامة مبدئيا ليس بالبساطة التي قد تبدو عليها، وغالبا ما يواجه الباحثين غموضا في مفهوم الاستدامة، وهذا في حد ذاته مشكلة كبيرة، لأنه بوجود تعريفات متنوعة وغير عاملة أو غير فاعلة وأحيانا متناقضة تؤدي إلى صعوبة في اختيار مفهوم مناسب للاستدامة. حتى معظم الأعمال البحثية التي يتضمن عنوانها مصطلح الاستدامة لا تحدد ماهيتها، والتي تشكل في النهاية يعتبر خطأ واضح في المنهجية المتبعة. وكل ذلك يقود الباحثين إلى تجنب تحديد معنى الاستدامة أو دراستها بشكل غير مباشر من خلال دراسة متغيرات اجتماعية بيئية لبعض الأنظمة. وأكثر من ذلك، فإن الافتقار إلى الوضوح الكامل حول مفهوم الاستدامة وطريقة عمل واضحة تؤدي إلى مشاكل كثيرة للباحثين، لأنه بالطبع يعيق تفعيل المفهوم، لأن المفهوم نفسه غير واضح. وأكثر من ذلك، فالمفهوم الغير الواضح يولد تفسيرات متناقضة حول الموضوع نفسه، وبالتالي يؤثر على صحة الدراسات في هذا الموضوع. الاستدامة ببساطة هي القدرة على الصمود، أو بمعنى آخر تعبير عن إمكانية دعم مسألة معينة، أو القدرة على الحفاظ على المنتج النهائي المطلوب من نمط الحياة. وتعتبر الاستدامة نموذج للتفكير في المستقبل الذي تتوازن فيه الاعتبارات البيئية والمجتمعية والاقتصادية للسعي لتحسين نوعية الحياة. لذلك لتحقيق الاستدامة الحقيقية نحتاج إلى تحقيق التوازن بين عوامل ثلاث: العوامل الاقتصادية، العوامل البيئية، العوامل الاجتماعية، وكل في نسق واحد. تذكر أنا حاليا ذكرت 5 تعريفات للاستدامة، إذا لاحظت كلها كلمات جميلة، ولكن لا تعبر عن شيء عملي يمكن القيام به أو تحقيق هدف معين وفق مفهوم شامل. سوف نرجع لهذه النقطة لاحقا، لكن تذكر الآن إذا سألتك ما هي الاستدامة ربما تذكر ما سمعته مني حاليا، لكن إذا سألتك وقلت لك ماذا يمكنك فعله من خلال فهمك لتعريف الاستدامة،
فالإجابة لا شيء. هنرجع للنقطة دي لاحقا. أما التنمية المستدامة، هناك أكثر من 200 تعريف للتنمية المستدامة، لكن ببساطة أقول التنمية المستدامة هي استراتيجية أو خطة لتحقيق التنمية. هدفها إيه؟ تمكن من إشباع حاجيات الأجيال الحالية وعلى رأسهم الفقراء، وتحقيق رفاهيتهم دون المساس بقدرة الأجيال القادمة على إشباع حاجاتهم. ظهر مصطلح التنمية المستدامة لأول مرة في منشور أصدره الاتحاد الدولي من أجل حماية البيئة عام 1980، وبدأ يتداول هذا المصطلح على نطاق واسع بعد أن أعيد استخدام هذا المصطلح في تقرير صدر عن لجنة بورتلاند من اللجنة العالمية للبيئة والتنمية التابع للأمم المتحدة، وكان تحت إشراف رئيسة وزراء النرويج في ذلك الوقت جرو هارميل بورتلاند عام 1987، ولذلك سمي التقرير باسمها. وسميت هذه الوثيقة باسم مستقبلنا المشترك، وكان الهدف منها التحذير من العواقب البيئية السلبية للتنمية الاقتصادية والتحذير من العولمة، بهدف تقديم حلول للمشاكل الناشئة عن التصنيع والنمو السكاني. وجاء مفهوم التنمية المستدامة كنمط من أنماط النمو والتنمية الذي يلبي احتياجات ومتطلبات الحاضر دون المساس بقدرة الأجيال القادمة على تلبية احتياجاتهم الخاصة. وبدأت تظهر تعريفات كثيرة منذ ذلك الوقت للاستدامة، ومنها الأكثر شيوعاً: الاستدامة بالنسبة للبشر هي القدرة على حفظ نوعية الحياة التي نعيشها على المدى الطويل، وهذا بدوره يعتمد على حفظ العالم الطبيعي والاستخدام المسؤول للموارد الطبيعية. وتعريف آخر يقول القدرة على مواصلة سلوك محدد إلى أجل غير مسمى. لكن لم يوضح التقرير بدقة ما هي الاحتياجات والمتطلبات التي يريد الناس الحفاظ عليها وتحديدها بدقة، وماذا يعني القدرة على حفظ نوعية الحياة على المدى الطويل، وكيف لنا أن نحقق ذلك عملياً، وأشياء كثيرة أخرى غير قابلة للتنفيذ والقياس. واختصاراً لما قلت في 6 كلمات، أن غموض مفهوم الاستدامة يعيق تطبيقه. إلى أن جاء طبيب من السويد عام 1988 واسمه كارل هنريك روبرت. هو طبيب سرطان سويدي، وكان يعمل كمدير لقسم السرطان في مستشفى هوندا في ستوكهولم. لاحظ عدة أمور وهو كمدير لقسم السرطان، وركز في الملاحظات، لأنه هيبدأ يستخدم الملاحظات بعدين هنفهم. قبل معرفة تعريف محدد لمرض السرطان، كان المرضى يموتون أقل من متوسط العمر المتوقع، وكان على كل طبيب يتكهن بمرض معين نتيجة الأعراض الظاهرة للمرضى. وكان هناك مشاكل كثيرة، لأنهم لم يعرفوا السبب الجذري لمرض السرطان، وبالتالي جربوا كل شيء. حاولوا نقل الدم المصاب، حاولوا إعطاء المريض مضادات حيوية، لكن كل ذلك لم يؤثر، وكانت النتيجة موت جميع المرضى. رقم 2، لم يكن هناك تعاون بين الأطباء والتخصصات المختلفة في المستشفى، لأنه لم يكن هناك شيء يجمعهم. رقم 3، لم يستطيعوا تحديد عمل للأطباء كأخصائي الجراحة، كالممرضين، أطباء التحاليل، لم يستطيعوا تحديد عمل لكل التخصصات خاصة بهذا المرض السرطان. ثم جاء التعريف بالسرطان والسبب الجذري للسرطان من خلال العلم، ووضح إن ببساطة إن في خلية جذعية واحدة تتضاعف من 1 ثم 2 ثم 4 ثم 8 ثم 16 وهكذا، وتستمر في النمو حتى تقضي على الجسم كله. وتمكنوا من علاج للسرطان في قتل الخلية الجذعية المصابة دون قتل المريض نفسه. وأصبح هناك تنسيق بين الأطباء، وقاموا بتحسين أبحاثهم وتحديد مهام لكل من الأطباء والجراحين والممرضين، وبدأوا يتعاونوا بشكل منهجي لتحقيق الهدف، وهو شفاء المرضى. يكون هناك قضية واحدة ومفهوم واحد، وهناك أسباب مفهومة بطريقة واضحة، وما يريدون تحقيقه حتى ولو كانت معقدة. أراد دكتور كارول هنريك تطبيق ذلك على الاستدامة، فجلس على الكمبيوتر في غرفته في أغسطس 1988 بعد عام واحد من وثيقة مستقبلنا المشترك التي تعرف التنمية المستدامة، لكن بدون تحديد أدوار وما يجب فعله سواء من الحكومات أو الأفراد أو المجتمع أو الشركات، بالإضافة إلى أنه لا يوجد تعريف علمي وعملي للاستدامة يمكن الاستناد عليه لتحقيق أهداف ملموسة على الأرض.
فكتب ورقة تعبر عن أفكاره حول موضوع الاستدامة، وأرسلها إلى 50 من علماء السويد، منهم الأطباء والعلماء ومتخصصين في الكيمياء، متخصصين في الجيولوجيا، متخصصين في الفيزياء، في الرياضيات، أطباء متخصصين بالسموم، وجميع الخبراء اللي يعرفهم في السويد. والسويد معروفة من أوائل المجتمعات التي اشتهرت بالاستدامة، وطلب منهم تصحيح أخطائه، وقاموا 50 شخص بالرد عليه من خلال تعليقات كل شخص في مجاله وإظهار بعض الأخطاء وتصحيحها، ثم يقوم دكتور كارلر بتصحيح الوثيقة مرة أخرى بعد إضافة تعليقات 50 عالم، وهكذا استمر في ذلك 21 مرة. وفي النسخة 21 توافق الجميع وحقق توافق في الآراء، ومن خلال التوافق بدأ في صياغة ما يسمى The Natural Step، الخطوة الطبيعية، أو ما يسمى بعد كده وهنذكر بالتفصيل Strategic Sustainable Development، إطار استراتيجية التنمية المستدامة. ويفصل بيان الإجماع هذا الوضع العلمي بدقة والحالة المثيرة لعالمنا الطبيعي، وكيف يساهم العمل البشري في فشل هذه النظم الطبيعية، ولكنه تضمن أيضا حجج مقنعة جدا عن السبب في أن كل شخص يكون جزء من الحل وليس المشكلة. وكان هذا أول جهد للاستدامة يقوم على توافق الآراء. الخطوة الثانية، أراد بعدما تم صياغة الاتفاق، أراد أن الاتفاق ده يكون في متناول كل سويدي. أولا ذهب إلى مجموعة من الفنانين السويديين وقال لهم: أنا ومجموعة من العلماء وضعنا وثيقة واتفقنا عليها ونرغب في الاحتفال بهذا، لأننا سوف نرسلها إلى كل سويدي. هل ترغبون أن تشاركوننا في هذا الاحتفال؟ قالوا نعم. ثم ذهب إلى رئيس التلفزيون السويدي وقال له: أنا ومجموعة من العلماء اتفقنا على وثيقة واحدة علمية وسوف يشاركوننا الفنانين، هل تعطينا بس وتمكننا من إرسال هذه الوثيقة لكل السويديين؟ قال نعم. ثم ذهب إلى وزارة التعليم وقال لهم: أنا والتلفزيون السويدي ومجموعة من الفنانين مجتمعين حول مشروع صغير، هل ترغب في الحصول على تلك المعلومات مجانا ونرسلها إلى كل مدرسة في السويد مجانا؟ قالوا له: هل الجميع اتفق على شيء واحد؟ في العادة هذا صعب. لكن وافقت وزارة التربية والتعليم على هذا المشروع. ثم ذهب إلى ملك السويد وقال له: أنا والحكومة والتلفزيون ووزارة التربية والتعليم ومجموعة من الفنانين اتفقنا على مشروع واحد ونريد أن تكون أنت الراعي لذلك في السويد. بالطبع الملك وافق. ثم ذهب إلى المعلنين اللي هم الشركات واختار عدد من الشركات المعروفة بالسمعة الطيبة وقال لهم: أنا والملك والحكومة والعلماء والفنانين والتلفزيون السويدي ندير مشروع صغير ونريد نرسل صندوق لكل أسرة سويدية به شريط كاسيت وكتاب مصور يشرح هذه الأفكار. وبعد ذلك أصبح كل السويد تعرف علميا وعمليا ماذا تعني الاستدامة من التسعينات وما يجب على كل فرد وشركة وحكومة أن تفعل. وفجأة انتشر هذا في كل العالم. السؤال هنا: ماذا فعل دكتور كارل هنري؟ هو أول من أنشأ مع مجموعة من العلماء ما هو معروف بإطار استراتيجية التنمية المستدامة، أو المعروف باسم الخطوة الطبيعية. إيه الخطوة الطبيعية اللي هي Natural Step؟ ببساطة دكتور كارل هنري سعى للإجابة على سلسلة من الأسئلة البسيطة، هو كيف يمكن تعريف الاستدامة بطريقة عملية، وكيف يمكن تصميم مجموعة من الإرشادات المنطقية البسيطة لكيفية التعامل مع المجتمع بشكل يتلائم مع التعريف، أو بمعنى آخر تصميم مجموعة من الإرشادات البسيطة للحكم على ما إذا كان هذه الأنشطة البشرية مستدامة أم لا. وقد نجح دكتور كارل في تصميم الخطوة الطبيعية لتوجيه الأشخاص وابتكار حركة بيئية عالمية، وخلق تحالف مع الجامعات ومع الشركات ومجموعات الصناعية مع البلديات مع كيانات حكومية، وبدأت ابتداع طرق جديدة تمكن البشر من التطور بشكل منهجي إلى عالم مستدام اجتماعيا وبيئيا، وإنشاء وتنفيذ استراتيجيات مستدامة ملموسة. في الحلقة القادمة سوف نعرف ما هي الخطوة الطبيعية أو إطار استراتيجية التنمية المستدامة اللي عملها الدكتور كارلر،
والمبادئ التوجيهية الأساسية لتعريف الاستدامة بناء على المبادئ الأولى للعلوم اللي اتفق عليها المجتمع العلمي السويدي. في النهاية نقول الاستدامة تعني بشكل أساسي الحفاظ على الحياة على الأرض بما في ذلك الإنسانية. شاركني في التعليقات. إذا كان لديك أي أسئلة شير الفيديو مع أصدقائك لتعم النفع على الكل. إذا كنت تريد البقاء يجب أن يكون لديك أسس أصيلة.